une proposition ديال البينوم ولا ديال نيلبوتون؟ ديال نيلبوتون. ليلى عابد. وي ديال نيلبوتون. دونك هنا euh, on dit que qu'une matrice carrée يعني nombre de lignes égale à nombre de colonnes A appartenant à l'ensemble des matrices nilpotentes, s'il existe un P appartenant à une étoile telle que A à la puissance P égale à 0n. دابا عطينا واحد لا ماتريس ياك، وبقينا حسبنا A au carré، حسبنا A أس 3، حسبنا A أس 4، مثلا وصلنا لA أس 5 ولقيناها كتساوي 0 0 0 كتساوي داك لا ماتريس نول واخا. دونك داك A داك لا ماتريس اي نيلبوتونت، كنسميوها نيلبوتونت حقاش وصلنا لواحد سيغتان A على بويسونس ولقيناها كتساوي لا ماتريس نول. دونك لا ماتريس نيلبوتونت ولا لانديس دو نيلبوتونت هو داك مثلا A اللي وصلنا لها هي A على بويسونس 5. حنا ملي غنبقاو نحسبو غنبقاو نديرو A على بويسونس 6، A على بويسونس 7، راه ديما غتبقى تخرج لينا زيرو. علاش؟ حقاش A على بويسونس 5 كتساوي زيرو، كتساوي زيرو يعني الزيرو ديال لي ماتريس، وزيرو ديال لي ماتريس تا ضربتيه في أي ماتريس يعطيك زيرو. ديجا عندنا يمكن في لا بروبريتي هنا، واش عندنا هنا؟ ما عندناش هنا. عندنا في الجهة في لابارتي الأولى، لابارتي الأولى الزيرو إلا ضربتيه في واحد الماتريس غتبقى لك زيرو، يعني غتعطيك داك الزيرو داك لا ماتريس نول، فهمتيني؟ دونك سي بور سلا فين كنا هنا. سي بور سلا مني وصلنا ل A على بويسونس 5 مثلا لقيناها لا ماتريس نول، دونك إلا درنا A على بويسونس 6 غتكون كتساوي هي A على بويسونس 5 فوا A، دونك غتعاود تخرج لينا زيرو. عاوتاني A على بويسونس 7 هي A على بويسونس 6 فوا A، هي عاوتاني زيرو، فهمتيني؟ دونك on appelle l'indice de nilpotente de A le plus petit entier m tel que A à la puissance m égale à 0n. يعني داك m ديالنا حنا مثلا في داك قلت لكم انا A على بويسونس 5 égale à 0، هذاك هو اول اونتي لقينا الا درنا A على بويسونس غتعطينا زيرو. دونك هذاك هو l'indice de nilpotente. اما حتى الا درنا A على بويسونس 7 غتعطينا زيرو، ولكن راه كاينه 5 قبل منها، فهمتيني؟ هادشي اللي بغيت نقصد. فهمتي البروبريتي فهمتوها كاملين ماشي ليلى؟ فهمتوها كاملين؟ rien? Oui, d'accord. Donc l'exercice هاد l'exercice وقيلا فيه لا نيلبوتونت، يمكن انا ما عرفتش الصراحه. دونك سوا A عطينا هاد لا ماتريس هادي، on pose B égale à A moins I3. شنو هي I3؟ I3 هي ليدونتيتي، يعني لا ماتريس ايدونتيتي دو زعما في لوردر 3، يعني داك لا ماتريس اللي فيها 3 ديال لي كولون، 3 ديال لي لين، 3 ديال لي كولون اللي هما يعني كلهم زيروات 0 0 0 0. اون بوز بي ماشي 0 0 بلوتو، هادي سي داك الدياغونال برينسيبال ديالها هو فيه 1 1 1، يعني غتكون 1 1 1 وهنا زيروات وهنا زيروات، هذه هي I3. دونك اون بوز B égale à A moins I3. calculer B à la puissance 4. دونك B هذا سي ان اكزرسيس. B غادي نحسبوها، غنديرو هاد A moins داك I3 غتخرج لينا شنو كتساوي. دونك انا على حسب ما كنظن من بعد غادي pour k égale à 1 pour k égale à 2 et pour k égale à 3 غنبقاو نحسبو نحسبو بعدا b à la puissance 1 هي هادي b à la puissance 2 هي يعني هادي ملي غنحسبوه وداكشي اللي غيخرج لينا غنضربوه في نفسه b à la puissance 3. حنا غادي غنوصلوا لان سيغتان كون غنلقاو انها كتساوي زيرو، يعني b à la puissance 4 نقدروا ما نعرف نقدروا ان نلقاو ان b سي il est nilpotent ونجبدوا l'indice de nilpotent. المهم ممكن ما عنديش لا كوريكسيون هنا صراحه. المهم pour k égale à 1 2 3 on déduire l'expression de AP. علاش دابا B égale à A moins I3. donc AP شنو غادي تكون كتساوي B P mais plutôt AP. سمحوا لي
واه ابي غادي تكون هي بي موان اي بلس اي 3 لو تو على بويسونس بي. ونقدروا واقيلا نابليكيو هاد سميتها هاد القاعده هادي. علاش؟ حقاش بي فوا اي 3 راه ايكالا اي 3 فوا بي ايكالا بي، راه هادي عاوتاني قاعده. واش عندنا هنا هي هادي. دونك على حساب لا ماتريس ايدونتيتي فوا اون ماتريس ايكال داك لا ماتريس فوا لا ماتريس ايدونتيتي ايكال داك لا ماتريس نيس. دونك داك لا بروبري داك لا كونديسيون كاينه. هاد لا كونديسيون اللي غنحسبوا بها هاد لا سوم هادي نورمال راه كاينه. دونك نقدروا نستنتجوا ا على بويسونس تي غير بي بلس اي على بويسونس 3 ملي كنجيبوا لهادي لهنا لو تو على بويسونس بي. كنحسبوا بهاد القاعده. المهم donc soit A ou B ou C appartenant à l'ensemble des matrices telles que A fois B égale à IN et C fois A égale à IN, alors B égale à C. انتم A fois B égale à IN و C fois A égale à IN. هادشي راه ما كيعنيش ان A fois C égale à IN واخا، وما كيعنيش ان B fois A égale à IN حقاش قلنا سميتو الضرب ني با كوميتاتيف. donc A fois B égale à IN و C fois A égale à IN alors B égale à C. وقتاش كنقولوا ايكالا قلنا قبيله الا كانت ا فوا بي ايكالا مثلا ايكالا ا فوا سي ما نقدروش نقولوا ان بي ايكالا سي. ولكن الا كانت ا فوا بي ايكالا اي ان اي سي فوا اشوفها راه تبدلت لي البلاصه عافاكم. سي فوا ا ايكالا اي ان الوغ بي ايكالا سي صافي. دونك هذه عاطين اون ديمونستراسيون اون بي ايكالا اي ان فوا بي سي نورمال حقاش قلنا ليدونتيتي اللي ضربناها في بي راه غادي تبقى نفسها. الوغ ايكالا سي فوا ا حقاش عوضنا اي ان عوضنا بالقيمه ديالها ايكالا سي فوا ا فوا بي. دونك نقدروا نبدلوا لي بارونتيز نورمال، ما نبدلوش غير البلايص ديال هاد الحروف. دونك ايكالا سي فوا ا بي. اوغ ا بي شنو كتساوي؟ هي اي ان. حنا ديجا يعني بحال كنبداو من هنا باش كنوصلوا باش كنوصلوا هاد لامبليكاسيون. دونك ا بي ايكالا اي ان و سي فوا اي ان ايكالا سي. علاش؟ حقاش اي ان هي لا ماتريس ايدونتيتي. وشوف بدينا من بي وصلنا لسي لقينا ان بي ايكالا سي سي نورمال. Définition: une matrice carrée A appartient à l'ensemble des matrices est dite inversible s'il existe une matrice B telle que درنا A fois B عطينا إيكالا B fois A إيكالا I N. دابا هنا قلت لكم أنا A fois B إيكالا I N و C fois A إيكالا I N ما يمكنش نقلبوهم، ولكن يمكن نقلبوهم مني زعما لا قلبناهم كتسمى سي une matrice inversible. زعما لا كان الضرب تبادلي، إذا كان الضرب مثلا كوميوتاتيف كنقولوا أو بي يكوميوت. ولكن إذا كان هو كوميوتاتيف في نفس الوقت كيعطيونا اي ان كيعطيونا لا ماتريس ايدونتيتي دونك كنقولوا ان ا انفيرسيبل واخا. والانفيرس ديالها هو بي. on appelle b l'inverse de a et on la note a moins 1 et on le note a moins 1 يعني a moins 1 هو بي. on note gln لي زابليكاسيون لينيير اونسومبل دي ماتريس. المهم هاد ال لحقاش انا هاد الجي ال كنا استخدمناه في لي زابليكاسيون لينيير. l'ensemble des matrices inversibles d'ordre n et du coefficient donc a. donc B مثلا il appartient à l'ensemble des matrices inversibles. donc si A est une matrice inversible alors A-1 est inversible et A-1 هي A. يعني إلا كانت هادي انفيرسيبل وهذا هو الانفيرس ديالها راه في نفس الوقت هذا راه انفيرسيبل وهذا هو الانفيرس ديالو. دونك soit A ou B appartenant à l'ensemble des matrices inversibles d'ordre n à coefficient donc alors A fois B est inversible. يعني لا كانوا جوج ديال لي زيلامون appartenant à هاد l'ensemble دونك حتى البرودوي ديالهم حتى هو انفيرسيبل. يعني نقدروا نلقاو واحد A moins 1 B moins 1 نقدروا نلقاو واحد ا بي لو تو موان 100 اللي هو الا ضربناه في هاد ا بي غتعطينا اي ان. ولكن الانفيرس ديالهم ردوا البال ما عرفتش فين كنا شفنا هاد اللعيبه. شفناها العام الفايت واقيلا في الباك في شي حاجه ما عقلتش غتكون غير في هاد الشيء.